زين، سؤال، هسه انا اريد اسالك، هاي قدام العالم كله، تخابر على واحد من اصدقائك يا القريب عليك. والله ما عندي صديق. يعني انت مثلي تكي. ومغدور هواي، ولا انا طلعت البرنامج حبيبي، شكرا. قبل لا تخلص، هذه خبر على واحد. والله ما عندي. والدك. اخ. ايه. اخ واحد متوفى. الله يرحمه، على راسي وعلى راسي، انت طيب يا عمري. شنو السالفة؟ طبعا لا تبكيني، راح يبكي هذا. والله ما ادري، والقران ما ادري. صل على محمد، قول يا الله. انت بك البركه، ايش بيك؟ انت حلو، شاب مرتب، الله يشوفك بنت الحلال، وهاي الدمعة الغالية ولا فرح الله. ابوه فدوى روحك، لا تبكي، لا تبكي، لا تبكي. صفقوا له، صفقوا له. الطيب هذا، انت قدوه، والله انت قدوة يا عمري.